क्या नाम है आपका? वालिद साहब का क्या नाम है? ताज वली। अम्मा पारे का टेस्ट है। अम्मा पारे में आप सुनाओ बच्चों जी, सूरह मुतफ्फिफीन सुनाओ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المطففين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لفعل الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنت به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنت به تكذبون. दोबारा पढ़ो। ثم يقال هذا الذي كنت به कुंतु नहीं है बच्चे, कुंतुम है, कुंतुम भी। كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. बच्चे सूरतुल बय्यिना सुनाओ। سورة البينة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين बस बच्चे كفروا. सूरतुन नाज़ियात सुनाओ। بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة. बस बच्चे सूरतुत तकवीर सुनाओ। بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا
نشرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس सीन सही पढ़ो साथ فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس सूरतुल फज्र सुनाओ بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فسب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن बस बचे पास हो गया आपका मसपारा अल्लाह ताला कबूल फरमाए आपकी मेहनत को आपके उस्ताद कारी साहब की मेहनत को और अल्लाह ताला सारी ज़िंदगी इसको मरते दम तक याद रखने की पढ़ते रहने की तौफीक अता फरमाए बाकी भी 29 बारे अल्लाह ताला हर वफीर के साथ हिफ़्ज़ करने की तौफीक अता फरमाए और वक़्त पर अल्लाह ताला सुबह आपको आने की तौफीक अता फरमाए ये आपका इनाम है ये ले लो शाबाश